Exercice 1. Soit f la fonction numérique définie par f de x de x au carré ناقص x زائد 5 على x ناقص 5، بحيث على ان x يخالف 5، ولا على ان f de 5 égale 4. Première question, étudier la continuité de f en x0 égale 0. لأن ادرس اتصال الدالة x0 هي 5، يعني انت غتقول لنا الدالة واش متصلة او غير متصله. Donc حنا باش نبينوا على ان الدالة continue، tout simplement خصنا نحسبوا ال limite 5، تخرج لنا هي الصورة ديال 5. Donc نحسبوا ال limite بركا. Donc غتجي لنا ال limite ديال x tend vers 5 ديال اش؟ ديال f de x égale هي ال limite ديال x tend vers 5 f de x. شنو l'expression ديالها؟ هو x au carré، ياك؟ ناقص 6 x زائد 5 على x ناقص 5. دابا الا عوضنا سيادنا، شنو غادي يوقع؟ 5 ناقص 5 هي شحال؟ هي 0. 5 au carré هي شحال؟ هي 25، ناقص 6 5 هي 30. 25 ناقص 30 هي ناقص 5. ناقص 5 زائد 5 هي 0. الفا هي الفا. الفا ناقص x ناقص 5. باش دابا حنا غادي نعوضوا. ها انت، x au carré شحال؟ ها انت خويا يوسف، لا غنعوضوا 5 x au carré. 5 au carré هي 25، ناقص 6 في 5 هي 30. 25 ناقص 30 هي ناقص 5. ناقص 5 زائد 5 هي 0. Donc 0 على 0 forme indéterminée. Bravo. Donc عندنا هي ال limite ديال x 5. واخا، دابا تبعوا معايا هنا شنو غيوقع، ركزوا معايا. دابا انا فوق polynôme de deuxième degré، mais نعوض ب5، mais نعوض ب5، شنو فيها؟ Zéro. شنو معناتها؟ لان هادشي كامل تقدر القسمة على x ناقص 5. هنا نديرو méthode ordinaire. طالما انها تقدر القسمة على x ناقص 5، هاد x ناقص 5 درت هنا، غنحاول نكتبو في المقام في البسط، وعندي entre parenthèses. شنو غادي ندير؟ ركزوا معايا. غنقسم الاول على الاول والاخر على الاخر. x au carré على x هي x، 5 على 5 هي 1، موجب على سالب هي سالب. فهو النقطة هذه، شنو غادي يوقع؟ غنمشي ديال هذا مع هذا، غتولي سيدي شحال هي ال limite ديال x tend vers 5 ديال x moins zéro؟ هذه شنو هي؟ Polynôme de premier degré. دابا غنعوض انا ب5. 5 ناقص 1 شحال هي؟ 4. اذا شنو تلاحظوا؟ ان l'image ديال 5 هي 4، تتساوي ال limite ديال f de x 5 اللي هي 4. شنو هي؟ On a limite ديال f de x lorsque x tend vers 5 égale f de 5 égale à 4. إذا ال limite هي الصورة. Alors f est continue en 5. Voilà النقطة. Deuxième question. Montrer que f est dérivable en x0 égale à 5. قالوا لنا بين على أن دالة f تقبل الاشتقاق على 5. Donc شنو نديرو هنايا؟ نديرو limite ديال x tend vers 5. شنو نديرو l'expression؟ نديرو f de x، ياك؟ ناقص f de 5 على x moins 5. إلا خرج لي عدد dérivable، خرج لي plus ولا l'infini n'est pas dérivable. واخا، دابا نحسبوها. كنديرو سيدي تساوي لينا هي ال limite ديال x tend vers 5. هنا نديرو المقام x ناقص 5. دابا واحد المساله، شوف، f de x هي l'expression، ياك؟ تبع معايا، هو l'expression، هو براسو هو l'expression هذا. اذا كان دابا نكتب هذا، غنكتب هذا ولي شحال يا سيدي؟ هي x ناقص 5 عامل x ناقص 1 على x ناقص 5. هنايا f de 5 هي شحال؟ هي ناقص 4. صافي، تساوي سيدي هي ال limite ديال x tend vers 5 هنا x ناقص 5. شنو غادي يوقع هنا عاوتاني؟ غيمشي لي هذا مع هذا. صافي، شنو غتبقى؟ تبقى x ناقص 1، x ناقص 1 ناقص 4 تساوي لي سيدي ال limite ديال x tend vers 5 هنا x ناقص 5. هنا تولي x ناقص 1 ناقص 5، ناقص 1 ناقص 4 هي ناقص 5. هذه شحال تساوي؟ عندنا شي واحد يمشي يعوض؟ لا، برافو عليك، هادشي هي 1. اذا لاحظوا معايا، من درت القضية ديال الاشتقاق خرج لي 1. شنو هو الاستنتاج؟ Alors f est dérivable. Bravo, dérivable en 5. واخا، سؤال، تبع معايا. كون قال لي عطيني l'équation géométrique، عطيني التحويل الهندسي، هذا السؤال تيطرح، شنو غنقول لك؟ اذا باش ندير دراسة الاشتقاق. خرج لي عدد f est dérivable en 5. شنو هو التأويل الهندسي؟ قالت لي représentation géométrique، شنو نقول؟ C de f admet une tangente oblique de coefficient directeur هو واحد في واحد النقطة سميها مثلا A اللي هي 5 و l'image ديالها هي 4. السؤال الثالث: déterminer l'équation de T la tangente de CF en 5. ديروا لنا حدد معادلة المماس CF، يعني واحد المعادلة المماس في النقطة 5. Donc شنو هي l'équation de la tangente؟ كيفاش تكتب en général؟ تنديرو T، تنديرو هنايا y égale. الا بغينا نقدروا نحسبوا المماس 5، شنو تنديرو؟ F prime ديال 5 عامل x ناقص 5 زائد f de 5. ناقص واحد ولا؟ لا، دابا هو قال لك tangente 5، تندير f prime ديال 5 ياك، عامل x ناقص 5 زائد f de 5. شنو هو f prime de 5؟ هذا العدد اللي خرج لي انا هنا تيتسمى هو ال nombre dérivé ولا العدد المشتق، donc هو f prime de 5، وكتولي عندنا هي 1 عامل x ناقص 5 زائد شنو هي f de 5؟ هي 4. تساوي لنا هنا تولي x ناقص 5 زائد 4 هي شحال؟ هي x ناقص 1. Donc.